لولا الضلمة ما كنتش فهمت معنى النور، ولا إن الضلمة ما هي إلا غياب مؤقت للنور. ما بين أرضنا والشمس ملايين الأميال، لكن كل نهار في وقت متحدد بيوصل نور الشمس. بيب بيب. ايه ده؟ شريف وصل. يا شريف. مين؟ ثانية هشغل التلسكوب. يا عمي يلا الطيارة هتوتر. جاهزين؟ جاهزين. كنا ما نملكش غير خيالنا نلعب فيه. جوا القصص اللي بتحكيها لنا الأبلة بنحلم. تقدر تكون ظابط، وانت تقدر وسط السحاب تكون طيار. هي قالت واحنا سمعنا. تعالوا هتصير معانا. يعني هنروح طيران ولا ايه يا كريم؟ قبل ما نشوفك يا حبيبي كده فوق السحاب كده وانت طيار. بس الأول خلوني أوريكم شوية حاجات عملتها لكم. التلسكوب ده ليك انت يا شريف، والدركسيون ده عشانك يا كريم، وانت يا طارق البرنيطة دي عشانك، والقبلة الصغيرة القلم ده قلم أنا. شكرا نبلة. شكرا يا برنامج. العفو حبيبي. يلا بينا بقى، يلا بينا، يلا يا كريم. قريتنا في العصرية زي نقطة في قلب عالم كبير، وبين حدود النقطة الصغيرة دي عالم. لكن قصتنا ابتدت في ركن من العالم ده، تحديداً أرضنا. أنا فاكرة اليوم ده كويس. نعمل ايه يا طارق؟ ما تخافيش يا مريم، أنا هتكلم مع أبوك. معقولة يا خليل عايز تحرمهم من العلام؟ يبقى عيال عامهم عيال البلد كلها متعلمين وهم لا. بديكي شايفه الظروف اهو، وبعدين احنا مش كنا اتكلمنا في الموضوع ده قبل كده؟ على العموم ربنا يكرم، ما حدش عارف بكره فيه ايه. ربنا يفرجها من عنده. يابا يابا مش هترد علينا؟ خلاص ما كنتوش تسمعوا كلامي. يابا المدرسة حلوة ومش عايزين نسيبها. يا ولاد اسمعوا كلامي كويس. شايفين الارض دي؟ يابا. لا ما شايفينهاش. جرب تعال تعال، جرب تعال. امسك. عارفين دي فيها ايه؟ ها؟ في عرج ابويا وابوكم عشان الارض دي كلها تعيش، ومن ناحيه احنا. نفض يدك. وريني. شفتوا كفي؟ ده عمري. يقعد يفهمني، ما هتشتغلش برجل واحده. يابا الأبلة جات المدرسة. بلا الأبلة قالت بلا الأبلة عادت. وعدى يوم واتنين في البيت زي الشهور. بس كل أسبوع أبوي بيروح أسوان، يعني كل آخر الأسبوع بنروح المدرسة. آخر الأسبوع الكشكول في المكان والمريلة تمام. بنلف من أرض القصب عشان عمي ما يشوفناش، وناخد المشوار في ساعة عشان رجل طارق. المدرسة كانت جنة القرية، إزاي ما نروحش؟ النهارده هنتكلم على موضوع حلو قوي، العالم من حوالينا. أسوان لوحدها ولا في حواليها بلاد تانية؟ في حوالينا بلاد تانية. طب مين فيك يا ولاد راح القاهرة؟ أنا
شفت ايه في القاهرة؟ أنا قبل شفت أنوار كتيرة وأصوات والناس رايحين وجايين في كل مكان. جميل. وانتي آية شفتي ايه في القاهرة؟ جدي وراني النيل هناك وقال لي بيجي عندنا هنا الأول، وشفت ألوان كتيرة وبيوت كبيرة تخبط في السحاب. ما هي القاهرة يا أولاد مدينة كبيرة قوي قوي، بس مدينة في عالم كبير قوي قوي قوي، مليان مدن كثيرة، منها اللي أصغر من القاهرة ومنها يا أبلة. أيوة يا شريف. احكي لنا عن البحور والمراكب الكبيرة دي. أنت عارف يا شريف المراكب الكبيرة دي اسمها إيه؟ اسمها سفن. بس قبل ما أحكي لكم الأول عايز أسألكم سؤال. مين فيكم عمل زي ما قلت لكم جدول لتنظيم وقت الواجبات؟ ده انتم شطار قوي قوي قوي. انا هشوف جدول كل واحد فيكم. يا أبلة كريمة، دقيقة من فضلك. يا أبلة كريمة، عمو خليل والد مريم وطارق مش عايزهم يجوا المدرسة تاني، بقالهم شهر بيجوا من وراهم بعد ما بيسافر. بس أنا ما كنتش أعرف فعلا. عم خليل، هو احنا قصرنا معاك في حاجة لا سمح الله؟ لا يا أبلة ربنا يكرمك، بس الدكتور منبه على طارق ولدي إن المشي الكتير بالنسبة لرجله يضره، وأنت عارفة حالته. ربنا يشفيه. يا رب. بس بالنسبة لمريم لا صعب تروح لوحديها مريم من غير أخوها، معلش. يا عم خليل، الولاد بيحبوا المدرسة وبيجوا يشوفوا فيها الخير. الأولاد ما يعرفوش الخير فين، وبعدين ده خلاص كلها كام سنة ومريم هتتجوز خلاص. طب خلونا نسأل الدكتور. خلاص يا أبلة عشان الحصة لو سمحت. طب أنا عندي فكرة، أنا ممكن أجي البيت وأدرس لطارق، بس مريم تيجي المدرسة مع زميلتها. يا أبلة أنا عارفين ظروف المرتبات بتاعتكم. لا يا عم خليل، اسمح لي قطعك. العالم مش بالفلوس. الولاد اللي جوه دول بكرة بتاعنا. كل واحد فيهم عنده حلم، كل واحد شايف نفسه جوه الحلم، وأنا عليا إن أنا أوريهم الطريق، مش عشان مرتب آخر الشهر. حقك عليا، أنا آسف، أنا ما قصدتش. وبعدين أنا مقدر مجهوداتكم، بس صعب إن أنت تاجي من غير ما تاخدي فلوس. وبعدين يا أبلة أنت عارفة إن كل واحد ليه بكرة اللي ربنا كاتبه له. أنا هستأذنك بس الأولاد، لأن الحنطور خلاص ما هينتشرش أكتر من كده. طارق ومريم، هاتوا شنطكم يا ولاد، أبوكم مستنيكوا بره. يلا يا ولاد، افتحوا صفحة 70. فين بتروح الشمس ومن فين تيجي؟ نيلنا جاي منين وبيروح على فين؟ ايه اسم اللون ده؟ وايه اسم الشكل ده؟ وايه هو شكل اسمي بالحروف؟ كله عرفته في المدرسة، وحياة البيت تشغل وتاخد. أمي علمتني الخبيز وأكل الطيور، وطارق ساعد أبوه اتعلم أسامي الورود ورص المحصول. بس فضل عندي أمل نرجع. كل كام يوم بعد ما أصحابنا يطلعوا من المدرسة كانوا بيجوا لنا ونلعب. الحمرا بتغير شكلها، تعرفي تعدي من 1 ل10. 1 شد كهرباء هي اللي فيه كهرباء. أنا بطارق رجلي شجاني مش عارفة لا. نفسنا نرجع المدرسة تاني، إن شاء الله هنرجع يا طارق. وفي عز السكون يرن صدى صوت الأبلة وزمايلي ما بين جدران الأوضة، كأني معهم في المدرسة بالظبط. وين تلاقي الشمس تيجي بكرة، من وين تروح الشمس، من قلبي فكرة. يا خليل، طرح ولا لسه؟ لسه فاتني ميعاد السمات تاني، كل شهر يفوتني ما اعرفش اعمل ايه. انت نسيت تاني، لازم نشوف لك حل. ماشي انت بتعملي ايه بقى؟ ها؟ كل ده ورد قطفتيه مفتريه؟ شكله حلو بابا. ها؟ شكله حلو صح، جميل.
شايفه قلب الورده ده؟ شايفاه صح؟ اهو. ده لو مش نابت في الارض ومغسول بضي الشمس وشارب ميتنا دي هيموت. يعني ايه ضي؟ يعني نور. الورد يحب يميل ناحيه النور ويفتح في الوقت المناسب، فهماني؟ ها. قبل السلام عليكم وعليكم السلام. وقابليني كل يوم اديك واحد جديد. زميلتي الأبلة مريم، كل يوم هعلمك انت وطارق كلمات جديدة هنا، كلمة برسمة، وانتم كمان هتعلموني كلمة برسمة. الدرس الأول التأقلم مع الظروف. وربطنا ما بين أيامنا بكلمات، بسمع واكتب وتصحح الأبلة، وبدرس كمان، بدرس الأبلة. بابا النهارده بعاد السماع. لا لسه يا حبيبتي لسه. لا حتى شوف جدول التنظيم بتاعنا كده. احنا حسبنا الكمية على عدد الفدادين. كده آخر الشهر هنحافظ على المحصول ونوفر في السماع. طب هات السماد، يلا هاتي. وفي يوم أبوي شاف الجوابات في الجلة وما جاليش. تاني يوم صحيت لقيت جواب، جوا الجواب وردة ومكتوب فيه: كنت يوم طفل أنا كمان، مترجب بكرة من ورا عقب الباب، صابب أحلام وأماني زيكم تمام. استنيت بكرة كتير لكن بكرة ما جاش. جيتم انتم أجمل من بكرة اللي كان في خاطر الصبر. وكبرت وياه الأحلام، وضعنا في المحصول والري، في جدران الدار وفي النور والعتمة، لحد جوابات اللي صحتهم تاني وجابت لي بكرة اللي كنت استناه. ما بين حجارتك والورود شفت في لازم يروح بكرة، مريالتك مكوية والكشكول في مكانه. بكرة وردة ترجع البستان من تاني. إهداء إلى والدي العزيز. اتأخر الرد على جوابك 23 سنة. أنا آسفة، بس الوردة كانت بتنبت في الأرض وبتدور على الضي. شمسي يوم جديد كل صبح بتيجي، امشي ورا ضيها ينور لي طريقي، مهما حاولوا يحرموني او يمنعوني هفضل ماشية، مهما حاولوا يرجعوني حقي اعرف معاني حاجات كتير، أفهم ألوف من الحروف والمواويل، كراسة وقلم ومريالة وشنطة
المدرسة بقول لها يا أبلة فهموني يعني إيه العلم نور، علمونا أكتب وأقرأ السطور. شمسي يوم جديد كل نهار تندهلي بتقولي كملي واوعي في يوم تهدي، مهما يحاولوا يقنعوني او يجبروني هفضل مكملة في طريقي مهما لموني. حقنا نعرف معاني حاجات كتير، نفهم ألوف من الحروف والمواويل، راسم قلم ومريالة وشنطة وأم تانية في مدرسة